بعد. نهضر. ولا تحصل ولا دير لهم هي عيادة الاخر ما يلحقش. مع الاخر. آه، والله. خلاص هاي. السلام عليكم، واش رايكم؟ j'espère que vous allez bien. واش راكم؟ بخير ولا الف الف خير. bien sûr Gold Class، شكون اللي ما يعرفش Gold Class؟ de retour encore une fois، عاودنا ولينا مرة أخرى باش نذكروا الزبائن ونفكروهم باللي التخفيضات مازالها متواصلة في المحل، وإنما راهي الأيام الأخيرة presque تاع التخفيضات. voilà، donc ماش حنطول بزاف، ديروا tour خفيف برك. كما راكم تشوفوا، الحمد لله اقبال كبير من طرف الزبائن حتى في الايام الاخيره، يعني ناس راها ت profiter لاخر نفس من التخفيضات. اللي شرا وزاد ولا يشري، اللي ما شراش وجا يشري دركا، اللي راه يشري باش يخبي، واللي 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 واللي. الحمد لله كي تشوف بلي الناس راهم يستفادوا من التخفيضات يطلع لك ال moral. même مع la livraison، الحمد لله jusqu'à présent on n'a pas eu de problème مع حتى واحد. les commandes كامل اللي بعثهم enfin لحقوا، واللي قلت لهم ان شاء الله نزيد نبعث لكم هم يلحقوهم soit demain soit après-demain، نهار الخميس. si راكم في ال live juste باش نعلمكم برك. voilà voilà، هذه هي. autrement مرحبا بكم. bien sûr المحل في الخدمة كيما العاده، donc من 10 تاع الصباح حتى 5:30 تاع العشيه، من بعد 5:30 على 8:30. voilà، ان شاء الله يكونوا عاجبينكم les promos برك وراكم satisfaits بواش شريتو، بواش قضيتو، بواش. بالتوفيق ما شاء الله. الله يسلمك ان شاء الله، الله يعيشك، ربي يوفقك حتى انت. هذه هي، bien sûr bien sûr bien sûr، احسن سعر واجود نوعية كيما العاده. كيما على بالكم، فوتوا لكم شوية ال rayon تاع الفيات، توفر الكميات، bien sûr الاسعار التنافسية كما العاده. ربي يعاونكم، اللهم امين. شكرا ولك بالمثل، ربي يعاونكم حتى نتوما. l'essentiel مازال عندنا des modèles مازالت فيهم les tailles، كاين quelques modèles خلاص فيهم شوية تاع les tailles، يعني ما الحمد لله كنا موفرين كميات في الجميع على كل حال، وانما هذا هو ال solde، كي يجي solde يخلصوا les tailles، راكم تعرفوا. يا مدام راني شريت عليكم، لحقني اليوم ولقيتو صغير على بني وبعثت لكم باه نغير، ورد عليا وقال لي تبديل بعد العيد، وقال لي بقاو les tailles. oui bien sûr، ها تبديل بعد العيد، خدمة التوصيل راهي ما كاش مع من مع واش نبعث. انا اللي قلت له يقول لك هكذا، يسمى ما تحيرش روحك، بعد العيد ان شاء الله on va vous changer de la taille، ما كاين حتى problème، normal. بصح شنو بعد العيد؟ لا غالب، parce que حنا بعد العيد رانا نقفلو un bon moment، الحانوت رانا نسكرو ما نفتحوش، repos، خاصنا شوية نريحو حتى بعد العيد ان شاء الله، ويعاود المحل يولي الخدمة ونبدلو لخويا. رانا كيما نقولوا راني خليت ال numéro تاعك، كاين انت وكاين واحد la dame هكذا ثاني ما جاتش قد بنتها، قلت لها نبدل لكم، يعني هي normalement بصح نبدل لكم عادي، بصح بعد العيد ما كاش كيفاش ندير لكم دركا. سهلة ماشي مشكل، نبدل لك ال modèle normal، ما كاين حتى problème. كي تكون كاينه la taille نبدل لك la taille، الا ما كاينش la taille نبدل لك ال modèle، aucun souci ماشي مشكل. كنت نستنى live مع انه شريت وليتي ادمان، ربي يعاونكم. الله يسلمك ان شاء الله. نجيب الله يعيشك اختي العزيزة، مرحبا بك. صحة فطورك عبير، الله يبارك كلشي يهبل. ام عبد الرحيم ربي يبارك في رزقك ان شاء الله العزيزة، شكرا. المهم مسعود بان الاخ، شوف باش نكونوا في صوره برك s'il vous plaît، dès que تشوفنا عاودنا حطينا كيما نقولوا عاودنا رجعنا للخدمة، عاود ارسل برك، عاود ارسل في الفايبر باه نشفاو عليك، خاطر والله والعلم باش الواحد يكون صريح معاكم، راه كيما نقول الواحد راسو فيه شحال من حاجة، donc من بعد insister لينا برك في الفايبر بصح حتى نوليو للعمل ان شاء الله، ونبدلوا لخويا وما كاين حتى مشكل، ومرحبا بك، وتعاملات اخرى ان شاء الله نزيدو نتعاملوا وفي حوايج واحد اخرين ما تحيرش. عبدوا الساسيه تاع قبيل. اللي كنا قلنا لهم بدلوا لك بعد العيد، اللي كيما كنا انا وانت. ها gardez numéro تاعو برك، ها ولا خي gardيتو، ها خلاص ها عندنا numéro تاعك. المهم même si ننساوك انت insister لينا، هذا ما كان سهلة سهله. Voilà. صحة فطورك، vous avez fait beaucoup de ربي يفرح قلوبكم، restez dans cette lancée ان شاء الله يا ربي. ça fait plaisir، ان شاء الله كي راه عجبكم الحال، هذاك هو الصح. تخدموا يوم الخميس؟ bon، الا قالوا بلي العيد بالجمعة نخدموا demi-journée بالك، سما ça va voir، mais صبحنا نخدموا ان شاء الله. راني نحط لكم في la page انا. على كل حال صحة فطورك عبير، الله يسلمك، الله يسلمك ماما نوفل، الله يسلمك تزاده. هاي واش راح لكم؟ عبدو، اسلام، ماشي اسلام، سيف، دير معايا خويا الله يستر. هاك هذا بيرو تمسخر، روح كملوا. هي هزوهم برك، افرزوهم وخليوهم برك. هي المهم بيليوهم برك با يبانوا les modèles. Parce que علاش؟ هي با ما يعياش برك وحده. ما شاء الله سلعة شابة، تلف لك واش تدي. اهلا وسهلا، روحي نعاونك ماشي مشكل. الله يسلمك. هيا واش راح نبدا نعطيكم الخطرة هذه؟ مش مازال لنا نعطيكم les bons plans برك. هيا نروحو نبداو بال garçons خير، je préfère نعطيكم pour les garçons parce que مازالوا لكم اليومين هادو، profitez. ولكن صوتك كيما المدام اللي تخدم عند حافظ الرحايا، سبحان الله، والله ما نعرفها بصح دوك نشوفها، ماذا بيا سيدي نشوف وحده تهدر كيما انا، نشابه انا وياها. الله يبارك. دوك نضرب طلع عند حافظ الرحايا، ربي يوفقه ان شاء الله. ما شاء الله راه كيما نقولوا راه داير ضجه كبيره، الله يبارك. جيت البارح ديت ايا bien، خلاص تي ما نخافوش عليك، خلاص c'est bon. هيا نبداو 290، هذا 290. انا نعطيكم واش بقاو، مانيش راح نطول بزاف، فهمتوا؟ نعطيكم خفيف ظريف، modèle les couleurs ونفوتوا هكذا باش ما نطولش عليكم. Alors modèle هذا، هاي ليكم les couleurs اللي فيه، عندنا هكذا في style هذا، c'est le même style، voilà. عندنا هكذا. عبير حبستو خدمة التوصيل، عندنا تلاميذ في المدرسة آخر لحظة ما تكتبش، كان commandé توصلي لي ما عنديش الوقت نجي. والله أنا يا أختي لو كان كتعود حاجة تاع خير نقدر ندير possible تاعي، بصح شركة التوصيل هي اللي حبست، سما ماشي غير أنا. واش من بلاصة في سطيف؟ لهنا كان في سطيف نجيبها لك أنا، نجيبها لك أنا ب véhicule تاعي، ماشي مشكل، ماشي شرط مع شركة التوصيل. وإلا كان بعيدة مشكل ما نقدرش، قولي لي برك وسهل، اكتبي لي برك réponds-moi في les commentaires دوك نشوف كيفاه ندير لك، ما كاين حتى مشكل، ماذا بيا اختي. هذا 290، هكذا 290 الف، من 6 شهور حتى 5 سنين، 350. هذا الكمية الأخيرة. العلماوي نشوف كيفاش ندير لك اختي، استناي تشوفي، ترسلي لي message في ال privé. العلمة نقدر نجيبها لك انا ماشي مشكل، قولي لي شحال من ensemble برك، بصح واش هي كيما نقولوا غدوه، الغدوه صباح ندير لك واش راكي باغية. قولي لي شحال من تلميذ ولا شحال من طفل وعطيني les tailles و شوفي نقول كيف ديري. ارسلي طول vocal في ال privé، خيري les modèles، في كل موديل ارسلي لي تحت la taille ولا couleur اللي راكي باغية، فهمتي؟ هكذا باش ننظم الخدمه. دوك répondre ليك، ناكد لك سما، وغدوه ان شاء الله نشوف لك les tailles وكل شيء ونجيبها لك انا ماشي مشكل، تحيريش روحك. من سان تي في كاين بيس تهبط عندكم ولا قريب المحل تاعكم؟ oui كاين 105 اختي، هذا 840. ازارو لازار، ربي يعينك اختي، الله يسلمك، الله يسلمك ان شاء الله، حتى تا ربي يعاونك اخي العزيز. 340 الف هذا، انا في deux couleurs bien sûr. ها ليكم هذا جاي شوميز خفيفة هكذا، حاجة خفيفة مع pull avec manches، وزيدوا لها le pantalon avec ceinture comme vous voyez. ها شوف la qualité كيفاش جاية ما شاء الله. عندكم فيه le bleu jean. شكرا ربي يحفظك، راني بعثت لك. هيا OK ماشي مشكل اختي، دوكا غير نكملوا ال live برك. ن répondi لك، نشوفوا شاكي باغي، وغدوه ندير لاختي la commande ونجيبها لك، aucun souci. للعلمه ان شاء الله باك نلقاو لك les tailles في les modèles راكي باغية ان شاء الله، espérons. 345 الف هذا، 345. شوف، كاين فيه اللي جاي في ال pull في ال bleu وكاين اللي جاي في ال rouge. Les ensembles هذوما تاع 290. واش اسم l'arrêt اللي نقولوا هبطني عنده عايشك؟ لانه مانيش من سطيف. Bon، شتي في 105، كي تركب في 105، الاسم تاع l'arrêt قولوا له قدام فوتوغراف كيريوي، الفوتوغراف كيريوي، هذا هو اللي حطك توالو 105 قد قد au juste. تكملي تهبطي شوية برك طيحي فينا قد قد، normalement هكذا. وهي من الاحسن بما انك ما كيش من سطيف، ارواحي في طاكسي خير، جو من سانتي حكمي طاكسي برك وارواحي خير وخير، سما باش ما تلفلكش، parce que انا كنت في بلاصة بعيدة ما نعرفهاش نخاف نتوضر، عندي هاد la phobie هذه، donc toujours الطاكسي هو اللي يصوفيني. هذا في 320 الف. Bien sûr عندنا فيه les couleurs، كاين هكذا، كاين le vert هذا وكاين le beige. Les survêts، oui، كاين تاع زوج 350، كاين تاع زوج ب 450، تلبس حتى ل 5 6، لباس الله يبارك، surtout la veste مليحة بزاف. 355 هذا الموديل، 355 بالبونطالون تاعو. غنفوتو خفيف ظريف برك. هذا ال costume اللي تنعتي فيهم بغيت عمر فما ما فوق 6 سنوات. ايمن، هذاك ال costume تاع 399، تشفالو البونطالون هاورا فيه 6 ans يا ماشي هذاك خو يعطيك صح. كاين هذا اختي، شوفي، جيت شريت من توالكم اليوم، ça fait plaisir. واش رايك اختي؟ كيفاش؟ Est-ce que قمنا بك؟ Est-ce que عجبك الحال؟ Est-ce que قولي لنا رايك. هاوليك هذا اختي فيه 6، هذا هو le seul modèle اللي بقى لي فيه 6، فيه 6 6 7. ها 6، ها 6 7 8، هذاك هو، هذا هو الموديل. هاوليك كيفاش جاي chemise، le prix تاعو 399 الف. Toujours مع هاد les modèles هذوما 439، bien sûr مع توفر الالوان. من فضلكم كاين توصيل سوق الاثنين؟ ام ميار، هي d'habitude كاينه توصيل اكيد، موفرين خدمة توصيل، وانما حاليا توقفنا parce que الاخر، parce que خدمة التوصيل مع شركات التوصيل plutôt حبست التوصيل، يسمى ما نبعثولك ان شاء الله بعد العيد. كون reprenez الخدمة بعد العيد رانا نبعثولك واش راكي باغيه، ماشي مشكل. تسمى les commandes يقعدوا حتى بعد العيد برك. هذا نسيت ال prix، 460، كان 609 آلاف، 460. هاليك الألوان اللي مازالوا فيه. اليوم كي جيتو باش برد قلبي، الحمد لله. Ah oui، ما تخلي حتى حاجة في خاطركم، مرحبا بكم. Les survêts كاين ولا لا؟ كاين، قلت لك كاين تاع زوج 350 وكاين تاع زوج ب 450، قلت لك يا اخي. Alors هكذا، ربي يجازيكم. الله يسلمك اختي، اللهم امين. 355 هكذا، هذا ثاني 405 آلاف، un cinq، voilà، 410 آلاف، 250. دوك نفوتو لكم للفيات. هذا 290، كان 509 آلاف هذا لهنا. Voilà، الالوان bien sûr متوفرين. هذا الكميات الاخيره، يعني اخر مقاسات، 385، بقات فيه la taille عام عامين برك. On passe، نروحو نفوتو لل rayon تاع الفيات باش ما نحكموش الناس برك. هيا نعتو لكم هذا، هاوليكم مازالت فيه la taille 6 7 8، نقدروا نلقاو 9، à savoir مانيش sûre. 550، كان 899 هذا بالذات. كاين هكذا ثاني. ب le sac تاعو. Le prix 420. هذه برومو 250. هاي ليكم الكمية اللي مازالت. Les vestes double face تاع 385 مازال فيهم 9 سنين. الياسا veste double face 9 مازالت 8 ولا 10، بصح est-ce que مازال disponible؟ ما خلاص بقات وحده برك، وحده 12 سنة c'est tout. Le prix 425 alors que كانت 559 بالالوان اللي فيها. ها هي les robes، اخر الكميات واخر المقاسات. شوفوا هذا تاع الموديل الاخر، هذه c'est une deuxième couleur برك، راني نعطيكم 550. ها هي 550 الف اللي دار ضجه 869 كان. Alors pour les robes سامحني عايشك، لحقتني commande امس ما شاء الله جاتها مروه طوب، بارك الله فيكم بالصحة ولا ان شاء الله عبد الله بالصحة ولا. شحال نفرح كي تقولوا لي هضره كيما هكذا. على بالكم والله غير بعثت les commandes genre خدمناهم وبعثناهم وانا في قلبي genre j'étais mal à l'aise، ما نعرف كيفاه مع روحي، قلت يا ولو كان ما يوصلوهمش ولو كان ما باليش انا ما تدروش كيفاش، parce que هذه دنيا شغل واحد تاكل يعيد بيها، واحد مانيش عارفه انا، واحد ما شاش لوليدو يستنى فيا، شغل جاتني شغل حسيت بواحد الضغط هكذا، كل دقيقة ندخل نشوف وين عادوا les commandes، وزيد les clients كل دقيقة عيطوا لي اختي راه مازال ما لحقتناش، نولي زيد تجيني la pression اكثر، نولي غير ما باليش شغل perturbée بزاف. Mais bon الحمد لله راهم نصهم لحقوا، اللي ما لحقوش اليوم يلحقوا غدوه ان شاء الله. Voilà les robes هادو de 5، انا راني حطيتهم لكم de 5 330، 6 9 360 و 10 13 390. تفتحوا على 10 بالضبط، وين ان شاء الله حول الله نفتحوا على 10. المحل الله يرضى عليك ولاية سطيف، لاصقين en face، لاصقين شتو وين كانت فاتحة موبيليس حنا لثما، sinon فوق بيتزيريا مهدي و en face المفروشات الزغبي exact. اكتب Gold Class في Google Maps دوك يخرجك فينا قد قد، راني حاطه la localisation exacte. الا بغيت تجي مرحبا بك، ت profiter من الايامات الاخرين هذوما تاع ال soldes. والسلام عليكم، السلام، اهلا وسهلا. Voilà les couleurs تاع les robes هادو اللي حطيت لكم، اللي كنت نقول لكم 330 360 و 390 بالعمر، يعني ça dépend على l'âge. شوفوا هذا الموديل اخر الكميات واخر المقاسات، هذا الموديل هذا باهي بزاف. هذه 550. شوفوا ال prix من قبل 899. Voilà هذه كيف كيف 550. Les vestes تاع الاولاد دوك نعطلك est-ce qu'il reste في les vestes 550. حتى هذه فيها deux couleurs، فيها le noir وفيها le marron. Les vestes واش مازال لنا في les vestes؟ هذيك اللي نعتها لكم كاينه اللي جاية في peau de chamois، كاينه اللي جاية veste en skaï، هاك جاية في شامو، كاينه في veste en skaï كيما هكذا. Voilà 550 هادو كاع 550. هادي même 5500 550. Les vestes تاع الولاد، alors les vestes تاع الولاد بقاونا في الجينز 225، كانوا 320. Voilà بلا capuche، veste avec capuche باهيه. وكنا بعث لك الدراهم والعنوان يمكن التوصيل الى البيت، انا راني غايب. اخي الكريم وين وصل لك؟ بلا ما تبعث لي دراهم خويا، لازم حتى تلحقك سلعتك. وتشوفوا تسلك، ما تحطوش درهمكم هكذاك. sinon دوكا رانا حابسين مع خدمة التوصيل، لانه رانا كيما نقولوا ما بقاش للعيد، donc شركة التوصيل ça y est راح تحبس. sinon والله غنبعث لك avec plaisir. ولا كنت لهنا في سطيف قول لي، هاني ندير possible تاعي باش نلحقها لك، ما كاين حتى مشكل. كنت حابة نشري كنت حابة نشري هذو تاع 800، يهبلوا تحفه، يهبلوا لا غير يهبلوا. وزيد مع رانا نقصنا في البخي، لو كان تشري l'affaire راهم غير ب 550 اختي. بصح معليش كسيناها وخلي اللي مازالوا يستفادوا بصحتنا كامل. voilà هاي الهضرة الزينه. تحية ليك الاخت، الله يسلمك. يعجبوني الناس اللي raisonner بعقلهم وما يخموش غير في صلاحهم كيما الاخت هذه. voilà شنو ثاني قالت لي واش هذا وين؟ قالت لي سلام اختي، صحة فطورك، شوفي لي ال commande تاعي وتوصيل normal ورا العيد. ماشي مشكل، نشوف لك اختي. خلي مورا العيد طول وكاينه، parce que مازال على بالي بلي عندي les tailles. بعد العيد طول نبعث لك، ماشي مشكل، مرحبا بك. بعد العيد كي تشوفيني عاود نرجع للخدمة بعثي لي. جيت قبيل فايته مثم، قالت لي بنتي هاي نفوتو نشوفو عبير، دخلنا ما لقيتكش تما على قداه. انا خرجت بكري اليوم، خرجت على 4:30 5، روحت شوي بكري. sinon الخطرة الجاية قولي لي برك راني نضل هنا. انا راني في ايطاليا والبيت في العلمه. مش مشكل اخ، شوف ارسل لي دوكا message في ال privé برك، دوك ساهله، parce que عندي غدوه، بالك غدوه حتى livrer لها الالما الا لقيت كيفاش تحب نوصل لك حتى انت نوصل لك، ماشي مشكل. بصح وشنو ابعث لي و confirmer لي طلبية دوكا sur place باه نوجدها لك غدوه الصباح ان شاء الله نبعثها نوصلها لك. العلمه برك نديرو exception لهادو لهنا اللي في السطيف، ما كاين حتى مشكل خويا، ماذا بيا حتى انا ما نشتي نخلي حتى حاجة في خاطركم. هذيك هي كانت 5:30، خرجت بكري. معليش فرصة اخرى ان شاء الله. سلمي لي عليها بنتك، قولي لها الخطرة الجاية ارواحي نقصر انا وانتيا. وقتاش يخلصوا التخفيضات؟ العلم لله، بعد العيد وسهل الحال. هذا ما كان كيما هكذا نكون وصلت معكم la fin تاع la vidéo تاع اليوم. خفيف ظريف بركة، كنعتو لكم مش كاين ونطلع عليكم. اصبروا نسيت هذا 280 280 برك، فيستا بونطالون مع ال pull هذا تدوه وتخبوه حلال عليكم normal، ولازم يعني parce que 280 ensemble بلا veste، الفيستا وحدها تشروها ب 400 صدقوني. اخر الكميات بنقول لكم برك. voilà تهلاو في رواحتكم وغدوه ان شاء الله. وميرسي دي تبعتوا معايا malgré ماناش في بزاف، mais merci beaucoup. هيا prenez soin de vous و à la prochaine ان شاء الله. غدوه ان شاء الله نزيدو نقصرو بحول الله. صحة سحوركم.